اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم جبت لكم وصفه عشاء تاع الشتاء، يعني الجو ولا بارد بزاف، وهاد الوصفة هايلة ودافيه. يعني واش عندي هنا؟ عندي هنا مجموعة من التوابل تاع الدجاج، يعني نطيب بها افخاذ دجاج. عندي الملح، عندي الكركم، عندي فلفل احمر حلو، وعندي زعفران، مجموعة يعني من التوابل، فلفل أسود، كمون، يعني هذيك التوابل الكل. هنا واش راح ندير؟ راح نجيب الأفخاذ هنا ونحطهم في صحن تاع récipient. وعندي هنايا المطارد، هنا les moutardes جبت مغرف ولا زوز، راح نديرهم للدجاج، يعني يعطي هشه ويعطي بنه تاع تجينا، يعني البنه تاع الدجاج فيها بنه الحماضه تاع المطارد. يعني هاي هنا راح نجيب التوابل هنايا نفرغهم، هام لك التوابل هنا، خلطه من التوابل والزنجبيل كذلك معاهم، نحطهم مع الدجاج هنا في ال récipient مع الدجاج. راح يعني ندخل هاد التوابل والمطارد مليح في هنايا هكذا، نغطس مليح افخاذ الدجاج مع les moutardes مع التوابل. هاي هنا راح نجيب هنايا، نجيب هنا يعني عندي انا جبن طازج طبيعي ولا فنجان حليب، يعني عندي هنا فنجان حليب، فرغ هنايا فنجان تاع الحليب. وعندي هاد العلبة تاع الجبن الطازج، يعني عندي في الثلاجة كنت نستعملها، راح نغطسهم مليح يعني في هاد الحليب وهاد الجبن الطازج، ونخليهم يعني واحد دقائق، يعني على الاقل واحد 15 minutes ولا 20 minutes هكذا، يريحوا يتشربوا مليح هذيك التوابل. نحطهم بجهة هنا. هذا هنا عملت معاهم انايا هنايا خبز، خبيزات صغار يعني عجنتهم، وهنا راح ندهنهم هنا بشوي بيض، ونديرهم شوي جلجلان ولا سانوج ولا حبة حلاوة، وندخلهم ال four. يعني العجينة نتاعهم راح نكتبها في صندوق الوصف. هاي لك هنا خرجت الخبيزات طابو هايلين، مازالوا سخونين هنا. هاونك فرشت لهم ورق الطهي يعني باش يطيبوا بالخف. عندي هذا ال moule تاع ال four دهنته بالزبده هنايا. وعندي هنايا بطاطا غميتها بالفلفل، غميتها يعني بطاطا مغمومه بالفلفل الكحل والزبده والملح. هاي ليك يعني طايبه نص طياب، طيبتها نص طياب. راح نجيب انا هادوك اطراف الدجاج بعد ما حطيتهم حتى هما طيبين، يعني اطراف الدجاج طيبتهم شوية، حطيتهم تغموا مع البطاطا. هاي ليك هنا راح نحطهم ونفرغ نفرغ la sauce هذيك تاع الدجاج، وباش تدي البطاطا يعني النكهة نتاع التوابل، وندخلهم ال four. ومن بعد نحى انا اطراف الدجاج نحمرهم في الزبدة. هاي ليك هنايا خرجت la sauce بعد ما خرجت البطاطا بعد ما دخلت فيها مليح la sauce. واش راح ندير هنا؟ عندي راح نحمر افخاذ الدجاج. عندي البيض هنا، البيض يعني كيما تحبي يمكن تقدري تستغني عليه. راح نفرغ نسقيها كل بالبيض يعني في الوجه هنا. راح نفرغ هنا حبات بيض، يعني زدت هنايا في الصحن four كبير يعني شوية. هاوليك راح نفرغ نزيد حبه بيض كذلك، معليش وقادرة تستغني على البيض هذا يعني ما ديريش خلاص. هاي لكن البطاطا ما معها الجبن ولا ما درتش فيها، درت فيها غير هاي لك هنايا دخلتها حمارت. في ال four وخرجتها، كملت الطياب. وهنا الدجاج حمرته في الزبدة كما قلت لك. هاي لك الدجاج محمر هنايا، وهاي البطاطا نتاعنا يعني خرجناها من ال four شوية، بعدنا عن القليان، دايما قليل قليل وتنبعدو شوية على القليان. هاي لك وصفه عشاء هايلة يعني في هذا البرد هذا. هذا هنايا الافخاذ تاع الدجاج، هاي ليك وجبة سخونة وهايله وتدفي في هاد الشتاء. هاي لك هنايا حطيتهم هنا، ها الخبز تاعي يعني بعد ما خرجته كذلك. وجبة هايلة في هذا الفصل تاع البرد هذا يعني في العشاء. ان شاء الله تنال اعجابكم، والى الملتقى ان شاء الله.